أعزائي المتابعين، أهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة من برنامجكم السومري، وياكم العقاري محمد الحرب. بحلقة اليوم راح نناقش أسعار العقارات والعوامل اللي تأثر على صعودها ونزولها. ابقوا ويانا. العامل الرئيسي اللي يأثر على أسعار العقارات هو مبدأ العرض والطلب Supply and Demand. ببساطة معناتها إذا البيوت اللي معروضة للبيع أكثر من الناس اللي تريد تشتري بيوت، معناتها السبلاي أعلى من الديماند، وبهاي الحالة راح تنزل أسعار العقارات. بينما إذا كان السبلاي أقل من الديماند، يعني أنه البيوت اللي معروضة للبيع أقل من عدد الناس اللي تريد تشتري هاي البيوت، راح يؤدي إلى ارتفاع أسعار العقارات. ومثل ما ذكرنا بحلقة الأبريزل، المبدأ اللي يعتمد عليه المقيم حتى يلقى قيمة هذا العقار هو مبدأ المقارنة. يعني راح يرجع بالتاريخ 3 إلى 6 أشهر لي ورا ويشوف البيوت اللي انباعت شنو أسعارها، اللي هي نفس البيت اللي معروض للبيع حاليا، من ناحية المساحة، مساحة الحديقة، عدد الغرف مالت النوم، الحمامات، سنة البناء إلى آخره. وراح يشوف ايش قد الأسعار اللي انباعت بهاي العقارات، هو راح تكون القيمة الحالية لهذا العقار اللي معروض للبيع. بالنسبة للوضع الحالي، عدد العقارات اللي معروضة للبيع كلش قليل، يعني السبلاي جدا قليل. بنفس الوقت الديماند أو الرغبة اللي الناس اللي تريد تشتري عقارات جدا عالي. جاي نشوف حاليا انه احنا من نريد نروح نشتري بيت، نطلع ويا العائلة، عادة إذا أكو أوبن هاوس راح نلقى أكو 5 أو 6 عوائل بنفس الوقت تفتر بالبيت تريد تشتري، وراح يقدمون 10-15 أوفر أو عرض شراء لهذا البيت. طبعا إذا البيت مثلا معروض ب250 ألف، راح تبدي هاي العروض تتنافس مع بعضها حتى تاخذ هذا البيت اللي يردون يشترونه. فراح تلقى الناس تبدي تزيد 255 260 270 إلى آخره، تشوف شنو الرقم اللي ممكن توصل لأحد العوائل، وعادة هو هذا اللي راح يصير سعر البيت اللي ينباع به. ورا فترة أسبوعين 3 شهرين 3 إلى آخره، راح يكون هذا البيت هو مقياس للمقارنة إذا أكو بيت ثاني بنفس المنطقة همين يريد ينباع. فراح يصير سعر هذا البيت اللي معروض للبيع هو راح يبتي من 275. نفس الحالة راح تصير، راح يقدمون أفر 275 280 قد يوصل 285، وراح يصير أندر كونتراكت ويا هذا الأفر العالي وراح ينباع البيت. وبهاي العملية ما دام أكو سبلاي أقل من الديماند، ما دام أكو بيوت قليلة معروضة للبيع، راح تظل أسعار العقارات تزداد. من انه هو كان ب 250، هذا البيت انباع 275، البيت الثاني انباع 285، وراح يظل. ومن راح يجي الابريزل المقيم راح يشوف انه هذا البيت انباع قبل اسبوعين او 3 ب 275، اذا هذا البيت يسوى تقريبا نفس الشيء، لان هذا هو الماركت فاليو للبيت. واريد اذكر فد نقطة مهمة بهذا الموضوع. من بدأت ازمة الكورونا حوالي بداية شهر الثالث او بنص شهر الثالث هنا بامريكا، كل الخبراء الاقتصاديين وكل العالم توقعوا انه اسعار العقارات راح تنزل وراح يصير اكو انهيار بالسوق العقاري. كلها قالت هذا الصيف راح يكون اسوأ صيف الى اخره، والكل سمع او قرأ هاي التوقعات. بالواقع اللي صار العكس تماما، بسبب قلة العرض مالت البيوت، السبلاي جدا قليل، ادى الى ارتفاع اسعار العقارات. وما أتوقع أكو أي محلل سياسي يتوقع هذا الموضوع إذا نرجع بالتاريخ الشهر الثالث. الفكرة اللي أحب أوضحها أنه ما حد يعرف شنو ممكن يصير بالمستقبل. المبدأ الرئيسي لأسعار العقارات هو السبلاي اند ديماند، وهاي السبلاي راح يزداد أو يقل ما حد يعرف. نفس الوقت هواي ناس يسألوني محمد يمتى تتوقع راح يصير انهيار بأسعار العقارات؟ يمتى تنزل أسعار العقارات؟ أسعار العقارات جدا غالية واحنا نريدها تنزل، ما راح نشتري لحد ما تنزل أسعار العقارات. الجواب ببساطة إذا زاد السبلاي وقل الديماند راح تقل أسعار العقارات. إذا أكو
200 بيت معروض للبيع وأكو بس 50 عائلة تريد تشتري هاي البيوت. اللي راح يصير تنافس عكسي، انه هذا البيت هو معروض ب 285، تجي العائلة تقدم اوفر 275، لان ماكو هواي عوائل مقدمين فراح يقبلون 275. وهكذا اسعار العقارات تنزل لما يكون السبلاي اعلى من الديماند. شكرا جزيلا للمتابعة. اذا عجبتكم الحلقة رجاء شاركوها ويا اصدقائكم، وإذا عندكم أي سؤال أو تحبون تعرفون تفاصيل أكثر عن الموضوع تقدرون تراسلونا على صفحتنا. بالحلقات الجاية راح نبدي نناقش موضوع الاستثمار. انتظرونا.